Ismi Nur Nusra binti Osman, ana min Trinjanyu. Hazihi qissatuna. Ismi Haizah Azia binti Haji Dien Norbi, ana min Perak. Hazihi qissatuna. Assalamualaikum. اسمي فارهان أنا من هذه قصتنا في, في مساء تسمع زهرة إلى ميزياء حينما تقرأ كتاب وأمها تقرأ قرآن وأصبح هذه مكلمة يا أمي بابا سامي إن الله أستغفر الله العظيم رب في لي واجبرني وارفعني وارزقني واهدني وعافني وارفعني والحمد لله رب العالمين هنا زهرة تلاعب لقبة تقدم أمي إلى زهرة أن تذهبين إلى دكان اشترى سكرة Ya ibnati Ya ibnati hmm. Hal tuqaddimu li khidmah Li tazhabina ila dukan Di shira'i istakara Ana sudaun wa su'al Ana mashhul Putrukni wahdi min fadli Min fadlik Ya ibnati Ya tahta amrik ladina ummi mahsuhadun <coughs> wa syu'uri khairu siha zahaba ummi ila iyada Assalamualaikum ya doktor Ana Mahsun وماذا أيضا؟ أنا صداع كل الوقت وأحيانا بعض القيّئ دعني أبحثك. ما الذي تظنه معي يا دكتور؟ ربما يكون بزنخوريا مزمنة. هذا مأكول مأكول جدا حسبنا الله ونعم وفي <applause> سفر إلى دبكن تلقى زهرة صديقها أليا <applause> Ya Alia, mana tak faham lena-lena. Assalamualaikum Ya Uti Zahra. Waalaikumsalam Ya Alia. Min aina anti? Ana min baiki. Orida azhabu ila mataba. Liaf alu wajibu munzih. Maazah al-mada. Al-mada alu watarbiya. Haiya nafal sawiyan Ya Uti Zahra. Hmm. Asif, laisa ladaiya wabtu. Sa'adzhabu awalan. maasalama. Ilan وصل زهرة في بيتي <applause> وتره زهرة سكر إلى أمي يا أمي هذا سكر يا أمي هذا سكر استغفر الله العظيم <applause> يا الله ماذا ماذا يا الله <applause> يا ابنتي يا ابنتي ها. هيا نستعد للصلاة بمارك. لا لا, لا. <applause> يا ابنتي <تصفيق> <تصفيق> السلام عليكم يا زهرة. Waalaikumsalam, yang niat ya, ni mazah. Mazah, setafan yuk, haza, pasak. Hayah, zaman, wajibat, dan mungkin, sawiat. أقدم أمي إلى زهرة أن غسل الصهن ولكن. هيا نذهب إلى الخارج يا قديمة؟ حسنا أين تذهبين يا زهرة؟ أذهب إلى المدينة مع صديقي، ما تذهب هناك؟ تغسلين الصهن في المطبخ من فضلك يا زهرة؟ آه أنا كسول، تفعلين بنفسك. Lailan, uhti Zahra tak kulu sawian ma'a ummi Wa'asbahu hazi mukallamah Ya ummi, akala haza syurba Wabda zaliga akala rawa'un Wahai ya ummi, khairu siha Kul aksar ya ummi Na'am ya ibnati Ash'uru khairu siha Gwana gahibu minas إن الزهراء التي موقف نعم يا ابنتي أشعر حسن عن موقفها التي لم تسمع نصيحة من الأم اصبر يا أمي بأن إن الله مع الصابرين لا لا تيأسوا هذا ابتلاء من الله في فصل مؤلم أستاذه أن بر من هذه موضوع تفهم زهره عن ذنوبها على أمي. السلام عليكم مريم. ندرس على أبناء بين والديني لأن حملت الأم وحنا على واحد تولينا وذلك لأن الوالدين الذي ربيانهم منذ صغير so حتى يستطيعوا قيام على أقدامهم. أبناء بالوالدين خاصة هنا yablughu ahaduhuma aw kilahuma kibara wa min ukuthi ma aw ithyanihi ma uddat zalika min akbari kaba'in azimi al azai kama inna bil asbabu من دخول النار. استغفر الله العظيم، يا الله استغفر الله العظيم. انا وزار على امي، يا امي، اخطا على امي، استغفر الله العظيم. Ibna Safara ila baiti li talaba afun minal ummi. Hadisatun Zahra fi Tariq. Umi. Umi. Aku sedih Alhamdulillah ya Allah, Alhamdulillah. Tidak ya Zahra. كي لا تبكي لا تحزن يا زهرة ما إبراهيم من هذه القصة؟ <applause> إن القصة تكون من أب وأم وأخ وأختي يجب كل فراغة اسرته حبه جمال ويعلن عن حيف تمامًا شريدا اسره سعيده في الحياه لا شك من لا ريب ان الابن مسؤوليه جادوله اسرته من بين المسؤوليه على ابني أن يجتهد ويتقن في دراسه لماله النجاح الممتاز في كل فهذا النجاح الباهر سيسعد أفراد الأسرة لاسيما سيما النجاح في الأكاديمية سيضمن سعادة الأسرة في المستقبل. السلام عليكم يا زهراء. صباح النور. هيا نفعل واجباتكم سويا. Oh, minnak al-fikum satayn daqiqatayn. Assalamu alaikum, sabah al-khair. Hasanan, hayya na'mun bil baiti wa natajta. Assalamu ya al waalaikumsalam, Wa alaikum المعاشر ما معاشر حسنكم فتكلم بالتي ونساعد في البيت فتنزف ساعه البيت وغسل السياره وغسل السهم في المطبخ وغيرها وغيرها هيا تغسلين السهم في المطبخ يا زهره حسنا يا امي هيا وغير ذلك Al ibni yang harilu, dia kuno abna salihan dan sukses di dunia dan al quran. Al ibni yang yadu muda iman, di sada tahuma di dunia dan al quran. Kajua rabi silin wal walidah. Wa hamkumah nama robbani salihah. Wahai saudara, apabila aku lakukan ibni Anuandi, aluaji batu walmasuinya tu naku alusro adaan taman dibomani asal ada wasalamah fil wa hayat tu usriya. Maaf selama, waih alikah.